السلام عليكم. بغيتو تسافروا، بغيتو حتى نتوما السفر يتقام عليكم بارخص ما يكون، كنهضر على الطياره. تفرجوا في هذا la vidéo من الاول حتى الاخر. بحكم التجربة اللي عندي مع السفر، بغيت نشارك معكم الطريقة اللي كندير باش كناخذ ارخص طيارة وما كنتقولبش. غادي نبداو باول مرحله، هي كنمشي les comparateurs de billets، comparateur de vol، مثلا داك govoyage.com. كاينين pas mal de comparateurs. كتمشيو في جوجل كتكتبوا comparateur de billets، ولا انا بعدا غالبا كنخدم ب Go Voyage. كندخل، اول حاجة كندير فوقاش بغيت نمشي. الا كنتو flexible، يعني ما عندكمش واحد la date محدده، كتكون عندكم نسبه كبيرة باش تطيحوا في ارخص billet. الا كان عندكم واحد la date précise، ماشي مشكل، غير تبعوا هاد الطريقة اللي كنقول لكم. كنختار منين بغيت نركب وفين بغيت نوصل، يعني اش من بلاد بغيت نسافر منه، اش من بلاد غادي نوصل ليه، وكندير la recherche. من بعد هما كي proposer عليا بزاف. كيف ما قلت لكم، الا كنت flexible كنبقى كندور كندور حتى كنلقى النهار المناسب. الا ما كنتش انا خصني ضروري نسافر واحد النهار محدد، كنبقى كندور حتى كنلقى ارخص billet. ملي كنلقى ارخص billet، ما كنمشيش ندخل ليه من ال Go Voyage، لان هذا ال Go Voyage حتى هو كيبغي يدي واحد النسبة ديالو الا دزتي من داك le site. عطيتكم l'exemple ديال Go Voyage. Donc اشنو كندير؟ كنمشي كنشوف اشنو سميت la compagnie، كندخل ديك la compagnie بالضبط. غادي نعطيكم l'exemple ديال Ryanair، وانا عارفه علاش غنعطيكم هاد l'exemple. غالبا هاد les low cost، les billets رخاص، كيكونوا ديال طيارات low cost بحال Ryanair، بحال easyJet، بحال. غير هي واحد الحاجة غادي نقول لكم، ردوا ليها البال بزاف ملي تكونوا كديروا la comparaison ما بين هاد les billets وهاد الاثمنه ديال هاد les vols. ردوا البال ال bagage. الا نتوما كنتو باغيين ال bagage، فخاصكم billet اللي كي proposer ال bagage. اولا كيف ما قلت لكم، كنمشي la compagnie، كندخل le site ديالها officiel، يعني ما كنبقاش كندوز من un comparateur de vol et de billets. كندخل من le site ديال officiel ديال la compagnie وكنشوف هذاك الثمن واش داخل فيه ال bagage ولا لا. مثلا Ryanair ما كيكونش داخل فيها ال bagage، كيعطيوك غير un sac à dos، même هذيك 10 كيلو ما كيعطيوهاش ليكم. Donc انا شنو كندير؟ غالبا مثلا لقيت Ryanair طايحة في الثمن، غنمشي ل Ryanair وغادي نزيد 10 كيلو تما، غنشوف الثمن ديالها بديك 10 كيلو مقارنة مع الاثمنه اللي عندي عاوتاني في ال comparateur. الا كانت مازال مناسباني ولا كان الثمن مازال موافقني، عاد ديك الساعة كنرجع le site officiel ديال Ryanair وكناخذ منها le billet من تما منين كن réserver، لانه هذاك الثمن اللي كيبان لكم في le comparateur في الاول، راه ملي كتجيو كتخلصوا، الا دزتو من le site مثلا Go Voyage، راه في الاخر كيقولوا لكم les frais اللي كيتزادوا عليكم. Donc راه الثمن اللي شفتو في الاول راه ماشي هو اللي كتوليو مخلصين، راه كيتزاد عليكم فلوس اخرى. كنتمنى هذه النقطة تكون واضحه. حاجة اخرى، en parlant de Ryanair، ردوا البال، ردوا البال، ردوا البال ال bagage، لانهم ما كيتعاطفوش مع ال bagage. ردوا البال les dimensions ديال les valises، لانهم كيدخلوهم لكم في داك ال gabarit de valise. الا ما دخلش، ما كانش les dimensions ديالو محترمين، les dimensions اللي شارطين لكم عليهم، راه تيقولوا لكم هاد le bagage خاصو يتهز بحال راه bagage en soute، بحال un bagage ديال 20 كيلو مثلا، وكيقول لكم خلصوا عليهم تقريبا واحد 50 اورو. Donc كتوليو مخلصين le billet اللي زعما عند بالكم راكم ربحتو فيه، ولكن une fois là-bas كتوليو مخلصين على ال bagage، les dimensions كيف ما قلت لكم، وحتى les kilos. الا كان زيد 1 كيلو ولا 2 كيلو راه ما كيترحموش. يعني من الاحسن ردوا البال في داركم، سيروا عبروا bagage كم، تمشيو تما correct، اولا ديو معكم شي واحد اللي ما زايد عليكم الكيلوات رجعوا لهم باش ما تضيعوش فيهم. هذه حاجه. وحاجه اخرى، الناس في المغرب، ملي كتكونوا دايرين départ من المغرب، راه ضروري ت imprimer الورقة ديال Ryanair en papier، لانه الا ما كانش عندك en papier، حتى هاد النقطة خاصكم تخلصوا عليها، بلا ما نهضروا على l'enregistrement. ضروري خاصكم في 24 ساعة الاخرى، يعني نهار قبل ما تسافروا، خاصكم ضروري تدخلوا ديروا l'enregistrement من التليفون ولا من l'ordinateur وت imprimer الورقه. الا كنتو دايرين un départ من بلد اوروبي، مثلا فرنسا، ما كتحتاجوش imprimer الورقه، غير le code-barres ديالو اللي كيكون عندكم في التليفون، كتدخلوا كت télécharger داك le billet اللي غيعطيوكم، كتقدروا دوزوه كت scanner وه غير من التليفون. Par contre المغرب راه ما كيفهموش، واخا تعطيهم في التليفون خاصك ت imprimer، ولا ما imprimer تيهش كتخلص عليه une amende وقيله ديال 25 اورو. يعني شوفوا شحال من حاجة كتوليو كتخلصوا. كتفرحوا انكم خديتوا un billet اللي هو رخيص. ولكن مورا هذاك le billet كتوليو مخلصين بزاف ديال الحوايج. كنقول لكم ردوا البال من هاد النقط. En bref، ملي تبغيو تاخذوا شي billet، دوزو d'abord من les comparateurs ديال les billets، دخلوا la compagnie نفسها officielle ديال داك ال billet الرخيص اللي لقيتو، باش دوزو ما يتزادش عليكم les frais. وردوا البال les conditions ديال la compagnie في les dimensions de bagages، في les bagages واش ils sont stricts ou pas، و في le billet واش خاصو يكون version papier ولا يقدر يدوز لكم غير من التليفون. الا استفدتي من هذا الفيديو، بارطاجيها مع داك صاحبك ولا صاحبتك اللي ديما كيتقولب ولا اللي خايف عليه يتقولب. سفر ممتع، السلام عليكم.